Oui، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، مرحبا بكم. نقدم لكم la suite تاع les bouilloires، les balances et les تاع pop-corn، les modèles، même la machine تاع السكر. كاين بسم الله هذا le modèle Tefal l'original ديال 418، Tefal l'original 418000، فيه 1.5، 1.5 لتر. ça fait modèle شباب بزاف، la puissance تاعو 2400 واط. ها هو le modèle 1.5 لتر، ريتلا ونص، 2400 واط، Tefal original، فيه غير blanc، فيه حبه الاخرى. هذا Tefal كذلك. ها هو le modèle كما كتشوفوا فيه، ورينا نشوفوا bien. ça fait même pas de 30 secondes le maximum يطبخ الماء ما شاء الله نهائيا. فيه ريتلا ونص. même راه كاينه هذه هكا Bosch l'original، فيه 1.7 لتر، فيه 2400 watts maximum، 2400، ديال 625. ها هو الموديل، بقى فيه غير هذه la couleur، 625000. ها هو كما تشوفوا فيه. même راه كاين الموديل هذا Bosch، voilà. même راه كاين هذا le modèle Sayona، هذا Sayona ديال 160000، 160000، داير la résistance تاعو inox، 160، فيه 2 لتر، زوج الوتر. ها هو le modèle 2 لتر 1600، modèle bien، aucun problème، الحمد لله. دومنا بزاف les clients. وراه كاين كذلك هذا ال Sayona تاع 160000. وراه كاين هكا Moulinex ديال 430000 inox، هذا modèle plastique في ال noir، بقى الاخير 430، فيه 1.7 لتر، 1.7 لتر. ها le modèle 1.7 لتر، la puissance تاعو في 2400 كيما الاخرين، 2400 واط، 2200، ها la puissance 2200 واط. هذا le modèle Moulinex، مرحبا بكم، يخدم bien، دو منو ولا problème. كاين فيه blanc، من بقى فيه غير noir. هذا Moulinex. نروح لكم داك les balances. Les balances، كاين هذا le modèle Sonashi، قدام نوري لهم. شوفوا هذا Sonashi داير 230000، Sonashi français، معروفه la marque. ها هو le modèle، يرفد حتى 5 كيلو، jusqu'à 5 كيلو، مرحبا بكم. même كاين هذا le modèle دخلنا جديد Sonashi، ال bol تاعو ça fait كبير تاع les fruits et tout، فيه ال mode يخدم اللتر ولا اوزي حاجه liquide، داير 240000، يرفد toujours 5 كيلو. ها هو le modèle 5 كيلو، مرحبا بكم. voilà، même راه كاين deux trois modèles Tefal، هذا Tefal original ديال 338، يرفد 5 كيلو، جاي tablette، فيه la couleur orange كامل الاخرين، 5 كيلو. ça fait modèle شباب ما شاء الله، هذا Tefal. كذلك باش نروح لكم les machines هذا تاع البوب كورن، هادو بوب كورن. كاين هذا le modèle كما كنتم تشوفوا 468، كاين هذا 468، موديل يخدم bien ما شاء الله، داو منهم les clients déjà، جبنا منهم وداو منهم. voilà، هذا boîte تاعو، modèle machine pâte popcorn italien. هذا الموديل يخدم ولا مشكل، الحمد لله، داو منه les بزاف les modèles. كاين هكا هذه la couleur، وراها كاينه عندنا كذلك هذا، شوف machine à pâtes 510000 Titania ايطاليا l'original 510000، ها هي كاتالوج تاعها 510000، مرحبا بكم. même راها كاين عندنا ماشينه تاع السكر Candy. voilà le modèle كيما تشوفوا، ديروا السكر هنايا وتشعلوا ال bouton تاعها عادي، تشعل لكم كيف بابا عادي. موديل ما شاء الله، مرحبا بكم. voilà هاي la boîte تاعها، le prix 575000، 575، مرحبا بكم. موديل متوفر باذن الله في محلات المطبخ التركي، 575000، مرحبا بكم. المهم رانا كملنا لكم ال côté كاع هذا منا complet. نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر.